السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعي القناة، المرجو دعمنا والاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد. اليوم صدمة الجزائريين كانت كبيرة بعد ما حضر اللاعب الكبير زين الدين زيدان لافتتاح كأس العالم للأندية. الإعلام الجزائري جن الجنون ديالو، خرج ليه العقل وفقد السيطرة، حيت زين الدين زيدان رفض يحضر للشان اللي ما عنده شان ما عنده قيمة، وجا المغرب باش يحضر الافتتاح ديال كأس العالم للأندية. هادشي اللي خلى الجزائريين مصدومين وحالتهم حالة وكيبكوا وكينوحوا في القنوات الجزائرية. زين الدين زيدان هو عاشق للشعب المغربي وللمملكة المغربية، وهذا الشيء قالوا في التصريحات ديالو، قال لهم المملكة المغربية والشعب المغربي طيب والناس كرماء. هو فضل يجي عندنا ورفض يجي عند الجزائر. علاش الإعلام الجزائر دار ميتمة في القنوات ديالو وسايرين كيبكوا وكينوحوا حيت رفض الدعوة ديالهم وما جاش عندهم للشان. خوتي وخواتاتي، كنشكركم على المتابعة، كنتمنى منكم ديروا لي لايك واشتراك باش يوصلكم كل جديد، وحظ موفق للفريق المغربي الوداد، وشكرا.